الليم اكاها وتعملوا ابن كيك، راهي جات مش normal يا جماعه، خفيفة طرية تذوب في الفم، سهلة مهله. وزيد هذا الكل المكونات عطيتهم لكم بالميزان ومن غير ميزان. اول حاجة باش ناخذوا 4 عظمات عليهم 150 غرام سكر، باكو sucre vanillé، رشه ملح نزوب 3 صوابع، وكعبتين ليم عصرتهم باش نستحقوا هيك الماء نتاعو. المكونات بالكيس دوراليكس تلقاها مكتوبة تحت الفيديو. نركضوا بالباهي حتى لين نحسوها هكا بيض شويه، نزيد عليه 150 مليلتر حليب، 80 مليلتر زيت نباتي، والفرينه بالضبط عملت 290 غرام بالضبط، غربلوها bien sûr، وباكو خميره نتاع جاتو. نخلطوا المكونات، بعديكا نزيد عليها القشور نتاع الليم، ما تكثروش برشا باش هكاكا ما تجينيش مره. تو باش ناخذ ال moule نتاعي ندهنو بشوية زبدة ونرشو بالفرينه باش هكاكا ما يلصقش. نرمي ال mélange، نعملو هكايا بعود باش هكاكا تجينا مستويه، ونخليها في ال four على 180 درجه هي تطيب، وانا نرش عليها من فوق هكا شوية سكر محور، زينة بشوية ليم وشوية نعناع اكاهو. ان شاء الله يا ربي تكون عجبتكم ال recette وان شاء الله تجربوها، وملتقانا ان شاء الله في recette اخرى، و bye bye.